طيب احنا دلوقتي هنتكلم عن طريقة كوبي وبيست جديدة أول مرة نشوفها. النهاردة هنتكلم عن طريقة كوبي هتوفر عليك وقت كبير جدا. تعالى كده نبص على الداتا بتاعتنا. أنا هنا عندي جدول فيه بيانات، وعندي هنا جدول فيه برضو بيانات، وعندي جدول تالت. وعايز أعمل إيه؟ عايز آخد كوبي للتلات جداول دول وأبدأ إن أنا أحطهم في نيو ورك شيت. طيب الطريقة التقليدية هتبدأ تعمل إيه؟ هبدأ أروح على أول جدول، هبدأ إن أنا أعلم عليه كنترول سي كوبي، وهبدأ إن أنا أروح هنا واجي ادوس بيست. طيب هتبدا تكرر نفس اللي عملته ده مع الجدولين التانيين. طيب مفيش حاجه اسرع؟ لا، في حاجه اسرع وهتوفر لك وقت كبير جدا. انت كل اللي مجرد عليك انك تاخد كوبي بس. طيب هنروح هنا، هتروح على هوم، هتنزل تحت الكلي بورد، هتبدا تدوس على الزرار ده، هتبدا انك تنزل تحت، هتلاقي كده زرار اوبشن. اتاكد ان انت دايس على تالت اختيار collect without showing office clipboard. هتدوس على تالت اختيار، دي داتا قديمة هبدأ إن أنا أعمل لها كلير. يلا بينا، أنا عايز آخد للجدول الأولاني كوبي، هبدأ إن أنا أدوس كنترول سي. هتلاحظ إن الإكسل هنا كتب لك إحنا عملنا واحد من أصل 24 كولكت. أنت معاك 24 أيتم تاخد لهم كوبي. طيب وروح للجدول التاني، هاخد كوبي. إكسل قال لك اتنين، وتعالى على الجدول الأخير. لا أنا مش عايز آخد الجدول كله، أنا يمكن بس عايز آخد الصف ده، وهبدأ إن أنا أعلم عليه وأدوس كوبي. هنيجي في الشيت الجديد، انا هنا مش هعمل بيست بس، لا انا هنا هروح على الكليب بورد بتاعتي. طيب هتلاحظ هنا ايه اللي حصل. هنا الاكسل حط لك كل اللي انت اخدته كوبي قبل كده. بمعنى اصح الاكسل عمل لك هيستوري على جنب لكل حاجه اتاخدت كوبي. انت ممكن تدوس بيست تقول هتنزل كل الداتا، او تختار مثلا المكان اللي عايز تنزل فيه الداتا. انا عايز انزل الجدول الاولاني. طيب اخدت بالك ان الجدول نزل بنفس التنسيق اللي انت اخدته منه؟ يعني هو كمان بيعمل كوبي وبيست لنفس التنسيق. وعايز هنا مثلا ابدا انزل الجدول الثاني والبيان بتاعي، هبدا انزله هنا. وكده الاكسل عمل لك كوبي وبيست بطريقه سهله جدا تقدر تحدد عليها الداتا في اي حته في الشيت. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه.